عدد من المواقع، عدد من الحسابات، ولكن كلها وهميه، الاغلبية الساحقة وهميه، ما كاينش ناس اللي وراها ولا الناس اللي معروفين وكيدعونا الى الاحتجاج، خصنا نخرجوا. هذا من يسمعوا ان تعليمات ملكية لولي العهد مولاي الحسن بان يتبع هذا الملف ديال الصحه، يعني ما بقاش لاش غادي نخرجوا مادام مستشفى الحسن الثاني هو كيتحسن، مختلف المستشفيات هي كيوصلوا لها الادوية وخدامه الامور كتقاد، لاش غنحتجوا؟ شي وحدين قال لك راه نخرجوا ضد الفساد، دابا ما بقيناش في الصحة الفساد مزيان. اتصلوا بيا شي وحدين ما معروفينش وقالوا لي الله يخليك السي الطوجني، بغينا التغطية للتظاهرات اللي غيكونوا نهار 27 و 28 شتنبر. مزيان. هاد الحسابات عبر انستغرام وكذلك في الفيسبوك، Moroccan Youth Voice، يعني صوت الشباب المغربي. مزيان. قلت لهم وصيفطوا لي يعني رسائل، هما كتار، ملي كنقول كتار يعني واحد 13 ولا 14 ديال الحسابات اللي صيفطوا لي، حسابات كلها ما فيهاش شكون، حسابات ما فيهاش عدد ديال les followers، حسابات مغلقة. ملي كنسولهم كنقول لهم الله يخليكم باش التغطية مزيان، بغيت شي واحد نتواصل معاه، كيقول لك ما نقدروش. واحد انا النهار بغيت نحتج امام مستشفى الحسن الثاني، خرجت بوجهي مكشوف وقلت للمواطنين اجيو نحتجوا، ووضعت نفسي تحت المساءلة القضائية لو وقعت شي حاجة، تحملت مسؤوليتي. ما كاينش شي نضال بالتخبيه ولا حاشاكم تقلاز من تحت الطبلة ولا من تحت الجلابه. كون راجل وخرج وقول انا فلان، انا المنظمة فلانيه، انا كنخرج وادعو باش لو وقعت شي حاجة على الاقل كاين مع من ندويو. مزيان. قال لك لا ما نقدروش. قلت لهم انا ضدكم، انا ضدكم، ما كاينش شي حاجة سميتها مخبي السمية، مخبي كل شيء وتقول لي غادي نخرجوا وندعو الناس. كتدفعوا الناس الشباب الى التهلكة.